بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها قل يا أيها الكافرون الكافرون قل يا أيها قل يا أيها الكافرون الكافرون قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد لا أعبد لا أعبد لا أعبد ما تعبدون ما تعبدون لا أعبد لا أعبد ما تعبدون ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم ولا أنتم ولا أنتم ولا أنتم عابدون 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 ما أعبد ما أعبد ما أعبد ما أعبد ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا ولا أنا عابد ما عابد ما ولا أنا ولا أنا عابد ما عابد ما عبدتم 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 ولا أنا عابد ما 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 عبدتم ولا أنتم ولا أنتم ولا أنتم ولا أنتم عابدون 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 ما أعبد ما أعبد ما أعبد ما أعبد ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم لكم دينكم لكم دينكم لكم دينكم ولي دين ولي دين ولي دين ولي دين
لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم.